تسمعوا هالسمعة شو عم بتقلي رفيقتي الشلدومة. قال شو؟ عم تتحداني وعم بتقلي إنه مستحيل يطلع معي المندي مثل مندي المطاعم. لا مع هالقصة. قمت لكم على المطبخ على السريع مشان أتحداها. وهون أخذت من سقسقة الفروج وحطيتها فوق الرز وخليتهم يغلوا لحتى يستوي الرز. وهون تبلت الفروج التتبيلة الأخيرة مشان يتحمر الوجه ويصير بهذا اللون الخرافي. وهلأ صار لازم نلون الرز وغطيناه. وبعد ما استوى قلبنا الرز وصار كل حبة لحال. شوفوا لي على هالمنظر الخرافي. هلأ صار وقت أهم مرحلة واللي هي التدخين. دخنت الرز، يا عيني يا عيني. وهلأ صار وقت نسكب الرز. شوفوا لي كل حبة لحال، يا عيني شو مفلفل مثل رفيقتي هالشرندة. وأنا هون كنت مدخنة هالفروج. شوفوا لي هالمنظر. صار الدور هلأ نزينهم بالمكسرات. يا عيني يا عيني المنظر خرافي، بس الطعم حاجة تانية. بالله عليكم عطوني رأيكم بهالمنظر. وهون كمان كنت عاملة فتوش. وهلأ صار وقت لازم ناكل ونتحداها. استنوني بفيديو جديد، تحديات جديدة. سلام.